السلام عليكم احبابي، كنتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير. اليوم جبت لكم حكايه جديده من حكايات همس الليل. حكايتنا اليوم كتهضر على الطمع والقناعه، وعلى واحد السر مخبي في مزموره قديمه غادي يقلب حياه خديجه والمداني من راسهم لساسهم، وغادي يكشف لينا كيفاش القلوب كتعمى بالفلوس وكيفاش كيتقلب السحر على الساحر. وقبل ما نبداو نغزلوا خيوط كلامنا، ما تنسوش تدعموا هذه القناه بواحد اللايك وتشتركوا في القناه باش يوصلكم كل همس جديد. ويلا نبداو حكايتنا. كان يا مكان في واحد الزمان، في واحد الدوار بعيد معزول بين الجبال العاليه والوديان. دوار غالب عليه السكات، ما كيسمع الواحد غير صوت الريح وعبور الزمان. تما كانت كتعيش خديجه مرا شابه قويه وصباره، قلبها عامر بالرضا وعينيها كيعكسوا الراحه والامان وخا صوت الزمان. تزوجت بالمداني وتا هو كان راجل طيب، ولكن كان عندهم مشكل واحد مأثر على حياتهم. كان راجلها المداني بمدينة كيسمع بزاف الهضره ديال مولا رقية، وحتى اختو عائشة اللي كانت ديما كتحفر لخديجة وكتغير منها من زينها ومن قيمتها وسط الدار. في واحد الليلة من ليالي الشتا والبرد كيصفر والريح كيهرس الشجر، كانت واحد العاصفة قوية والضو مقطوع على الدوار كامل. في ديك الظلمة ناضت خديجة باش تخرج المزمورة القديمة اللي كاينة حدا الدار، باش تقاد العلف للبهايم قبل ما تزيد تصعب الحالة. هاد المزمورة سيادي ما كانتش عادية، كانت مزمورة مهجورة ومبنية بالحجر والتراب الغليظ. حفرها جداهم شحال هادي وخلاوها منسية حتى واحد ما كيدخل ليها. خديجة دخلت للمزمورة والبرد كيقصح يديها وهي كتحاول تثبت الباب الثقيل باش ما يتزعزعش، ولكن في ديك اللحظة من اللحظات طاحت يديها على واحد الحجرة مهزوزة في واحد القنت مظلم ومغطى بالتراب. بدا الفضول كيدخل لقلبها وبدات كتحيد الحجر شويه بشويه حتى بانت ليها واحد الخابيه ديال الطين قديمه ومغبره ومسدوده بالجلد وشمع النحل القديم. بقات كتشوف فيها وهي مصدومه، ومع الضربه ديال البرق اللي شعلت في ديك الظلام حلت الغطا في نفس الوقت. في ديك اللحظه ضرب فيها واحد الضو صفر كيبري خطف ليها عينيها. كانت خابية يا سيدي عامرة بالذهب والمجوهرات، وماشي أي مجوهرات قديمة اللي ساوية. في ديك اللحظة تخلطت الفرحة ديال خديجة بالخوف، شافت مزيان ورجعت غطات ديك الخابية وقررت تخليها في بلاصتها وتفكر شنو دير قبل ما يفيق شي واحد من اللي في الدار. ما كانت عارفة بلا الحيوط في دواورهم كيكونوا ودنين، وباللي كاين اللي كيراقبها في السهات. صباح شديد وخرجت الشمس بين الجبال. كانت خديجة كتحاول تبان عادية وتخدم شغل دارها كيف العادة، ولكن القلب ديالها كان كيضرب ومخبي سر كبير. ما كانتش عارفة باللي العين اللي كيشوفوها من الشراج ما كيرحموش. عائشة أخت المداني كانت بحال شي عساسة كتدور في الحومة غير باش تجمع الخبيرات وتقلب على شي زلة لخديجة. ملي شافت خديجة كتحاول تبان طبيعية شكات فيها وقالت في خاطرها من هاد خديجة اليوم مهنية ومزيانة كتر من القياس، كاين شي حاجة في هاد الشي. مشات عائشة تجري عند امها لاله رقية، بدات كتدخل ليها الشك والسم وقالت ليها بلا خديجة هازة راسها اليوم ومزيرة راسها وباينه خبات شي حاجه البارح في المزموره.
هاديك راها باغا تدي ليهم دارهم وتعزلهم بوحدهم. لالا رقية اللي كانت معروفة بلسانها الحار وباللي كتبغي لولدها المدني يكون تحت طوعها، طار ليها النعاس من عينيها وبداو كيحطوا الخطط في الظلام. ملي رجع المدني للدار في الليل شدات فيه امه وبدات كتقطر ليه في ودنيه. اما خديجه مسكينه كانت غاديه جايه وبالها مشطون، والسر اللي هزه في قلبها ثقيل عليها اكثر من الجبال. كانت كتحرك بحال شي حمامه كتحاول ما دير صداع وما تجبد نضاع. كل مره كانت كتمشي جهه المسموره باش تضرب الفقد في ديك الخابيه، كيصحاب ليها بلا غير الحيوط اللي كيشوفوا فيها، ولكن نسات بلا عائشه اللي فيها الفضول والسم ديال الحيه كانت حاضيه الشاده والفاده وعينيها ما كتغفلش. وفي داك الليله فاش كانت لاله رقيه كتسمم ودنين ولدها المداني، عائشه دارت راسها ناعسه، ولكن عينيها كانوا محلولين كتر من عينين البومه. شافت خديجه خرجت من بيتها بحال شي خيال، هازه في يديها واحد الزيف. تبعتها عائشه بشويه كتمشى على صبع رجليها، شافتها فاش حيدت داك الغطاء الثقيل على المتموره وهبطت تما من واحد الشق صغير. عائشه شافت واحد البارق اللي عمر عينيها ما حلمت بيه، بارق ديال الذهب اللي كيخطف الشوف ويطير النعاس من العين. عائشه ما كذبتش الخبر، طارت عند لاله رقيه وهي ملهوفه، لقاتها مع المداني، جراتها لواحد الركن مظلم تحت ضوء القنديل اللي كيرعد، وتما بدا الهدير والغميز. عائشه كانت كتهمس والريق ناشف، وكانت كتقول بلي الكنز راه تحت رجليهم وهما ناعسين. اما لاله رقيه فاش دات فهضرت بلا الذهب في دارها وهاديك التريكه ديال الجوع بغات تاكلو بوحدها وتخليهم، وحلفات فيها بلا والله لا بقات فيها. والليل قبل النهار هاد الخبر خصها توصل للمداني، تما تفاهموا هاد الجوج باش يحفروا لخديجه متموره اكبر من ديك اللي لقات، وقرروا يعمروا راس المداني بالشك حتى يولي يشوف مرتو عدوته. وداكشي اللي دارت لاله رقيه، رجعت عند ولدها المداني باش يكملوا حديثهم وتمشي في الخطه اللي اتفقت هي وبنتها، وكتقول ليه بلا هو ولد كرشها وبلا لازم ما يفيق من الغفله، وباللي مرتو كتلعب من وراه ودايره شي حاجه مورا ظهرو، وباللي راه خبت عليه شي كنز وغادي تدي ليه عزو وكلمته. المدني اللي كان قلبو رهيف وكيسمع بزاف الكلام مو تخطف لون وجهه، ومشى لعند خديجه وهي كتوجد العشاء على نار مهيله، ووقف عليها بحال شي بركان وكيغوت ويقول ليها شنو مخبيه في المسموره. منين شافها بقى ساكته وما قالت والو، هو يقول ليها الخابيه، قال ليها بلا الخابيه ديال الدار. خديجه وقفت قدامه صابره وعينيها كيعكسوا الرزانه، وقالت ليه بلا هذيك امانه طاحوا عليها بالصدفه، وهاد الدار راها ديالهم بالرضا والقناعه، واش بغى الطمع يحميهم ويشتت شملهم. ولكن عائشه كانت واقفه حتى الباب وكتصنت ليهم وهي تدخل باش تزيد في الفتنه، وكتغوت حتى هي على خديجه وتقول لها باش تعطيهم الذهب وبلا هما اولى بيه، هما اللي كبروا في داك الدار وكلاو خبز من داك الدار. ايوا يا سيدي المدني وخديجه بقاو على داك الحال، ولاله رقيه وعائشه غير ما زايدين في الفتنه، حتى لواحد النهار واحد الليله مظلمه بزاف والبرد قاصح، كانت الريح كتصفر بحال شي محزون كيبكي. وفي داك الليله كان المدني خارج مع صحابه في القهوه ديال الدوار. لاله رقيه وعائشه استغلوا الفرصه وتجمعوا بحال شي خيال كيمشي في الظلام، هبطوا لداك المتموره وداو معاهم اللمبات ديال الضو اللي كيبان خيالهم كيرجف على الحيوط، بقاو كيقلبوا ويحفروا في كل قنت حتى طاحوا على الحجره المهزوزه، وملي جبدوا الخابيه من الحيط حسوا بواحد الفرحه كبيره وعينيهم كبروا بالطمع.
وملي رجع المدني للدار لقى مو وختو فرحانين وكيعنقوا في داك الخابية. طلبوا منه يفتحها باش يبداو يقسموا الذهب ويحققوا احلامهم. جاب المدني واحد الموس باش يحيد شمع النحل القديم وحيدوا الغطاء. ايوا يا سيادي، المفاجأة كانت كبيرة، صدمتهم كاملين. الذهب والمجوهرات تبخروا ورجعوا غير تراب وحجر كحل كتشم منو ريحة الغمولية والندامة. ناض الصداع والخصومة في ديك الدار وكل واحد كيتهم الاخر. لاله رقية كانت كتضرب على راسها وكتلوم ولدها، وعائشة كانت كتبكي على حول الفلوس اللي ضاع في غمضة عين. خديجة كانت واقفة بعيدة كتفرج فيهم بقلب هادي وعقل رزين. شافت فيهم وهي تقول لهم على واحد الحكمة، بلا الفلوس اللي كتجي باردة كتمشي بالزربة، وهاد الشي ديال زمان مقسم ليهم غير بالنية الصافية والرضا. هنا المدني حط يديه على راسو وبدا كيبكي، وعرف باللي كلام مو عائشة كان غادي يخرب ليه دارو، وباللي خديجة هي اللي كانت باغية تحميه وتحمي رزقهم. من بعد داك الليلة طاح الليل على الدوار بحال شي غطا ثقيل، ولكن الصباح جاب معاه واحد النور جديد. المدني ندم، ماشي اي ندم، كان ندم كبير، وعرف باللي طاعت مو وختو في الحرام كانت غتخرب دارو وتشتت شملو. شاف مراتو خديجة وعرف قيمتها وقيمة القناعة اللي عايشة بيها. طلب المدني السماح من خديجة وبس على راسها، وقال ليها باللي عمرو باقي يسمع لشي هضرة تفرق بيناتهم. خديجة بقلبها الكبير اللي بحال الحليب سامحاتهم وفتحت معاهم صفحة جديدة، ولكن هاد المرة فرضت واحد الشرط أساسي: كل واحد يعتمد على دراعو وعلى خدمته، وما يبقاوش يطمعوا في شي حاجة اللي ماشي ديالهم، حقاش الرضا والقناعة هو الكنز الحقيقي. ومن تما رجع الهدوء للدوار، ولاو الناس ديال الدوار كيتعجبوا كيفاش خديجة وقفت وقفة ديال الرجال وحمات دارها. وكيف قالوا ناس زمان: قنطار من القناعة احسن من 100 خبية ديال الذهب بلا طاعة. وباللي الذهب اللي كيلمع في المزمورة ما هو الا مراية كتعكس داكشي اللي مخبي في القلوب. وهنا سيادي غتكون سالات حكايتنا. خليتكم على خير، ونتلاقاو في حكاية جديدة من همس الليل. يا عشاق الحكمة وهمس الليالي، كلام ناس زمان دول كل عليلي، اللي فاتك بليلة فاتك بالحيلة، والصبر مفتاح لكل قفلة جميلة. في همس الليل حكايات أسرار، نروي من الماضي للعقول أنوار.